هذا الحاج مليون، هذا الحاج مليون. رجعت شو معمر. الحاج معمر. انا طلعت صاحبي، قلت صاحبي يلعب معايا. واه يضرب كي راه ديال المواشي. حيرها دايرة هاك وهاك في راجات. حمزة هذا قال لي انا غادي نعيد ابراهيم زكروت. سيدي احمد انا نعيد له. كبسونا خوتي، كبسونا الله يحفظكم، نموت عليكم. اوليا تريقلت الحية علاه ما نعيدولاش، وليا ركبتوا على الشيباني ورفد لكم الزويجه هي ودا يحوق فيكم من حتى المستغانم كيف؟ يا ها عندهم البارد هذا والله. كي راك داير الحاج حمزة لاباس؟ انا يعجبني معمر، ايه شوف يعجبني معمر كي قاعد في الاصالة تاعو، وانسان زعما انسان يعني فخور والله، انسان يعجبني زعما ما شاء الله. الله يسلمك ما شاء الله معمر. الله يحفظكم الله يحفظكم. لا حمزة كان اللي يحشم بالشخصية تاعو، يعني يحشم كي يقول انت تصرح يطيحوا به عروبي كدا، فاهم شنو نقول لك؟ هذا انسان يعجبني زعما كي شغل فخور، يعني ça fait plaisir. الله يحفظك ابراهيم بلي الحية. اي معمر شفت لك هذاك الفيديو اللي حكيت لك عليه، ما شفتهاش في ال privé. شتها هذيك دايرة حاله يا درا. لا هذيك دايرة حاله. او قلت لك دير كيما هاك، bon بيناتنا نهضروا هضره تاع privé، دير كيما هاك اصاحبي. والله على بالك بلي ما غير ما نعرفش ندير المونتاج وهذيك القواده تاع الفيديو. ما يلا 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 عويناتي يلا. double double double، راني كيما انا من بريطانيا. دورتها طب. هي ال double هي ال double هي ال double هي ال double جماعة جماعة ال double ال double ال double جماعة. ابراهيم 5 وردات 10 وردات، توحشت نلعب يا حبيبي، توحشت اللافو تاعك. ايا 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 ايا. بس اليوم البعبع ما باش. بعبع قال لك وصلني message اللي راه قاعد عندهم يدير ال live مش راهنا. حبيب وين يا ابراهيم زكروت officiel؟ هذا حبيب. قول له وراها زكروت، قول له هذا حبيب هذا. ابراهيم زكروت، انا ابراهيم زكروت والاخر كيقول له وين راه هذاك اللي شايع مع شوشع. بعبع كان معانا البارح. اي اسيد اسيد شنو اللي هو، شنو اللي هو اسيد؟ قال لك انا في ديك الجهة برشو مازال جاري عليه، عطيلو ليبس عطيلو ليبس. قال لك خلص كاع الشيطان. بايم كاش مونت ولا والو؟ ها؟ كاش لوف 66 ولا والو؟ ها واي خاطيني هذاك. عندكم رخيص، عندكم شحال يدير عندكم خضيرو الكيلو؟ لا انا شي تاع قابشه صغيرة تاع normal 3 اورو يدير حنا عندنا. ايه حنا 6 اورو. قال لي والله تاع الطابا 11 اورو. في ال message انا في ال privé في برشلونة. واه في ال centre. انا بعيد عليا بزاف 3 سوايع. وراك بيربينيون؟ انا نسكن عند حمزة مارسيل. مارسي، راني باين نجي لمارسي وراني باين نجي لمارسي. والله مرحبا بك، مرحبا بك. وحمزة راه عنده الله يبارك افكات. والله يبارك، مين جابها؟ مين جابها؟ هو كان غير ما عندوش بزاف، كان عند صاحبو باي، كان عند صاحبو عايش وراح عند راح موت الكلبة، موت الكلبة قاستو، وهذاك يدير افكات بخوف. خدي اوروبا وهذه غربه وهذه فرنسا. انا نهار نجي والله ماشي ما نفتش عليك التليفون ولا انا اللي نديرها معاك نرقد مع خويا برا، هذه اللي نديرها معاك ما نديرهاش معاك برا، ما بغيتش نرقد معاك برا في الوتات. انا اللي نديرها معاك وفوت والله معاك برا كما ربي حصل. زعما طرحك خديجة اختي السلام عليكم. خليني بلاصتك وترقد برا. فهمتي هو بدير فيه plaisir. اي حمزة يدير live عند كادير وعند كادير كوافير ويرقد عند صحابه يا درا. والله البارح قلت له حمزة نتعاونوا نشرو trottinette، على بالك تحشى غادي يمشي دروك يكمل ال live. بصح ابراهيم تاع لما كاين انت وياه. انا نسكن بعيد عليه بواحد 20 كيلو انا. يكري معايا هذا بولادو كيف يكري معايا. هذا بولادو؟ يا حال. ياك لي عمر remorque راك ملحق حتى هاك. انت كيف افك انت prof de F4 تدراري وكم طيروا. انا من 2016، انا من 2016 كادر. الله يبارك. راني مجاهد. ياك لي عمر ابراهيم بلينغ متزوج واه. ايه حمزة حمزة اللي كان ولادو في كرشو. انا كنت زوج بكري كره عندي ولدي راه يلعب مع حمزة. انا ولدي عنده 6 سنين انا. تكي يا وحدي ها. صافي كنت زوج بكري عندك كنت فقرا حمزة. يا حمزة يا خلاده مغبرنا ويا حي. لا نو. هذه. Non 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 non، هو دوك نحكي لك ابراهيم، انا غير من هكا كون نتزوج في البلاد ندير ذراري ونستفادهم خير منه. هذو ولاد فرنسا كاع مش ولاد ولا ما يوكلوا ويشرب وخلاص. يا خا كيفاش انا صاحبي في مارسي وانا شو نعيط شو هاد المدام شو نعيط لها؟ نوال tu dors tu dors؟ يخمم عليه. حاول تزوجني بها ما تقولي انت. لا عمر يا خويا. عندنا حمزة عنده وحده يعشق فيها في باري. حمزة ديك حمزة ذكرت كيف كيف هاي ساعات ترجع غادير غادير ربي خير الهضرة هذه. زعما ابراهيم ذكروت كان بعيد صاب حمزة يهضر مع هذيك منى، المهم هذيك اختنا هذيك منى الجلابه. ايوا السيدة قالت لها انا عجبني حمزة. ابراهيم كي شافها ما طاكش يهضر باش دار coupa live وراح طلع معاها قال لها بيسقسيك اختي، قال لها والله بنصحك في سبيل الله. قالت له هو قال لها حمزة خداع، ارجع قال لها حمزة خداع. قلت له تفني خداع، قال انا بصح غير شوية انا ماشي كيفو راك فاهم. ولا يقول لها اختك ساعة، قال لها اختي بيقول لك حاجة ما تزعلش. قالت لها واه، قال له راكي عجبتني ياك. قال حمزة هذا فيديو مازال عندي هذا لا على Encore, je suis allongée, mais je dors pas. يا حمزة يا كيما عمرك هودي ترنك يا حمزة. والله لا سلك الله ربي كبير على كلش. يا خلا دار بوك حنا تقول نحرقوا جوامع انه والله ما بغات طيح يا حمزة. شت واش راك داير الفول ولا راك داير؟ يا ودي حنا ما عندناش الماء، حنايا هنا ما بغاوش، حنايا ما كان لا البلاد ماشي بكواغطها ما فيها، بغاو يعطونا لا autorisation باش نحفروا لا والو. تعال سمحوا لي بان ضحكوا دقيقة حبيبي، والله سمحي قطعتكم هذا الفيديو ما تزعفوش برك. كل شيء كاين خلعتني. والله لا ماني نقول لك حمزة والله لا راه خادعك. يخدعني ما يحشمش. خادعك. مجنبه. Je confiance. Tu parles français, Ibrahim؟ Ibrahim, tu parles Ibrahim. Ibrahim. بعد يقولوا لي باش يهضر français. لا ما ديريش على الناس، ما ديريش عليهم، ما ديريش. اسمع. تعلم تهضر français. تعطي تقسيم. ليه سقسي زيد. ما تزعليش. لا ما نزعلش غير قول. والله عجبتني. والله عجبتني. بصح؟ والله العظيم. كنت غادي ديري كيما حمزة تقولي عجبتيني وانت عندك الماء. لا لا والله ما ندير لك كيما حمزة، انا يا خير من حمزة، وانا يعني بالك شيخ خير من حمزة. بصح؟ ها والله لا شيخ خير من حمزة. شيخ انا يا mille fois. شيخ كيما يقول لك. انا ماشي صاحبك حمزة؟ حمزة صاحبي بصح يخسر الميراد واحد العقلية يتبع النساء وكاع. تبع النساء. ما تبغيش انت الراجل كي يتبع نساء ماشي مزيان. ولا ما نبغيش الراجل كي يتبع نساء والله. وانت ما كتبعش نساء؟ لا انا خاطيني، لا والله لا خاطيني. حمزة يتعيط عيط عيط، حمزة يتعيط. شكون؟ هذيك تاع القوريه اللي في مارسي. Allô? Allô? Ouais, ça va, tu vas bien? Ça va et toi? Tu étais dans mon live ou tu es dans mon live? J'étais dans ton live. D'accord, en fait, je voulais te passer un gars, je sais pas si tu le connais, il s'appelle Hamza, je voulais te le passer parce qu'il habite à Marseille. Il est en train de chercher pour faire une colocation. Ah bah écoute, je cherchais quelqu'un justement. قلت لها attends, je vais l'expliquer. تحوس على انسان، قلت لها بلي يحاول يعني انسان يحوس باه يعيش يدير شوية شوية ويتلاخروا. Si tu sais parler en arabe, bah vas-y, essaie de parler avec lui en arabe. Oui, نهضر بالعربية. Vas-y. يا جماعة زين بقوا على خير. صح، الحمد لله رياض. صحيح. هاي اسمع فيك يا حمزة.